راجعة متأخرة من الشغل، مش عارفة تعملي ايه رأيك في فتة؟ يا ستي مش صعبة. الفتة دي أسهل حاجة. الفتة المصري أحلى وألذ فتة وأسهل فتة في العمايل. عندك شوية لحمة مسلوقة بشوربة. يلا هقولك تعملي الفتة ازاي وتحضري الغدا في ربع ساعة. معكم شيماء من موقع وصفات أكل عربية. الفتة بتاعتنا أول حاجة هنعملها فيها الرز. كوبايتين رز زي ما بنعملهم بالطريقة العادية من غير الشعرية. خلصنا الرز نركنه على جنب. الصلصة بتاعتنا فصين توم هنحمرهم في شوية زبدة عليهم معلقة زيت، ولما يتحمروا هننزل عليهم بربع كوباية خل. هتكوني مجهزة طبعا الطماطم بتاعتك مضروبة في الخلاط 5 أو 4 حبايات، وتقومي حطاهم على التوم بالخل، والتوابل بتاعتك الملح والفلفل والكمون، ولو حابة شوية شطة. لو بتحبي تضيفي مكعب مرقة نص مكعب، ما تزوديش عن كده وسيبيها تتسبك. أهم تركاية للفتة المصري العيش. هقولك تعملي ايه. بصي يا ستي، الأول هنجيب 3-4 فصوص توم وهنفرمهم كويس وهنحمرهم في زبدة. بصي بقى الريحة هتطلع. قبل ما يحمر قوي هتجيبيهم وتحطيهم على العيش بتاعك، تمام، اللي انتي مقطعاه، وتقلبيه كويس ودخليه الفرن يتحمص. تمام، حلو كده. العيش بتاعك اتحمر او اتحمص في الفرن، طلعيه. خلصت، يلا نغرف طبق الفتة بالسرعة دي، ولا اسهل من كده. بصي يا ستي، في ناس بتحب تغرف الفتة، بتحط الرز الاول وبعد كده الصلصة وبعد كده العيش اللي عليه الثوم والسمنة. دي طريقة. في ناس تانية بتفضل الطريقة دي، ودي بقى أنا من عشاقها بصراحة. إن إحنا هنحط الأول طبقة العيش اللي عليه الثوم والزبدة، أنا جعت، وبعد كده هنسقيه بشوربة اللحمة. العيش مش هيبقى طري، هيبقى كده عارفة كده قوامه فظيع والريحة أفظع. هنحط عليه كبشتين شوربة في البايركس بتاعنا كده، وبعد كده هنحط على الوش الرز بتاعنا، وبعد كده هنغطيها بالصلصة اللي احنا عملناها. بصي، طبق فتة هياكلوا صوابعهم وراه، وهتاكلي صوابعك انت كمان. معكم شيماء من موقع وصفات أكل عربية، ومستنية تعليقاتكم.